كل خوارة بطالع اليوم عشان زكريا. عشان زكريا انتو بطالع اليوم. شامل الأرض. بس بس عشان زكريا. اياك الله يا سيدي. بقلالية انت لو رتسي لتت لهم لعبون؟ بس انت لا. ازمه. اللي باي. عشان انه كل سنة انه عملين عملية في سكن في اتصال. طلب خجار كل سنة على دول المستوطنين كثار ولا بجوز 70-80 واحد مش خسارة الك مش خسارة كل خواغة بطالب عشان زكريا كل خواغة مش خسارة بس عشان زكريا عشان سياسي في زكريا بس بس عشان زكريا عشان سياسي اليوم سياسي ومصوري في زكريا كله بطل اليوم زكريا اجيبكم مصوري ها زكريا ما بي لكم كسف البوليتيكا شنو تبغوا تسووا بلاغات يلا تعالوا يا شباب يلا جميع يلا شباب يلا شباب يلا شباب يلا شباب اهجموا هم اللي كيموا ייעצר. אני מבקש מכולם פה, תבינו את הדבר הזה. קדימה, לפנות. קדימה. חלינו רק מעורל ג'י. חלינו מעורל ג'י. אה, זה למה ג'י. קדימה, תתחילו, תתחילו. קדום, קדום. מה, לא אתה? וואלה, תחקו מה וואחד. אני זייתון. ואין זייתון الحامل. היי, היי, היי. בלה, يلا يا ديو يا ديو